جزيرة الطيور جزيرة رائعة، فهي نشيطة جداً صباحاً وهادئة جداً ليلاً، فحين تغرب الشمس ينام الجميع في هدوء. سمع الصغار صوت أقدام تقترب أكثر فأكثر، ومع اقترابها يكبر ظل مخلوق عجيب، وفجأة ظهر الوحش. مفاجأة! كعك محلى للجميع. يبدو أنه وحش رائع يجلب الحلوى. لا تخافوا يا أولاد، لا يوجد وحش. لا داعي للقلق. لم يكن هذا مخيفاً على الإطلاق. هيا يا أولاد، حان وقت النوم. حسناً يا أمي. تصبحون على خير يا صغاري. تصبح على خير يا أبي. تصبحون على خير. هل أنتم متأكدون من مكان الخيمة؟ يمكننا أنا ووالدكما أن نقرب خيمتنا قليلاً. أمي، تصبحين على خير يا أمي. حسناً، لقد اتفقنا من قبل. تصبحون على خير.